تخيلوا العميلة طلبت مني ايه العميلة طلبت ان انا احط لها قطن في التورته. اه والله زي ما بقول لكم كده. ازيكم يا بنات، عاملين ايه؟ النهارده معانا كيك مقاس 16. الحشو معانا كريمه شوكليت ونوتيلا ومكسرات. العميله دي مميزه عندي، على طول بتطلب الحشوه دي باستمرار. زي ما بقول لكم كده، الكيك مقاس 16، يبقى القاعده اللي انا شغاله عليها دي مقاس 26، والبوكس اللي هغلف فيه مقاس 25. هتقولوا لي ازاي؟ بقول لكم ايوه، تدخل معايا عادي، بتبقى مزنوقه فيها شويه، حاجه بسيطه احسن ما يكون عندي فراغ في قلب البوكس بتاعي. بيكون افضل معايا في النقل وفي الشحن وكده. زي ما انتم شايفين كمان الكريمه اللي انا بجلس بيها دي، عشان في بنات بتقولي انت بتقولي مقدارين مختلفين. البنات اللي اتفرجوا عليا في الفيديوهات القديمه، انا كنت بقول لكم المقدار الصيفي حاجه، ومقدار الشتوي ده حاجه تانية خالص. احنا دلوقتي في الشتاء بنعمل كل كوبايه كريمه عليها كوبايتين ميه وربع كوبايه سكر. بالنسبه للاداه اللي انا بستخدمها دي سكرابر دوت استانلس. لو انت شغاله في البيت او بتعملي حاجات عاليه كده بارتفاع عالي، يبقى ده افضله ان انت تجيبيه على طول. بالنسبه للكريمه، انا كمان حطيت عندي فيها لون ماجيك. انا بستخدم الوان ماجيك، بتكون حلوه جدا، ما بتغيرش طعم الكريمه ولا بتديها مراره ولا ملوحه، عشان في الوان تانية كتير بتديها المشكله اللي انا بقول لكم عليها دي. كده خلاص انا ظبطت عندي الكريمه، وابتدي ان انا اشتغل عندي بالسباتولا او بالسكرابر. هبتدي بقى كمان الديزاين اللي انا هشتغل عليه ده ديزاين جديد وحلو جدا. بالنسبه للبنات اللي بتسالني على القاعده الدواره دي، قاعده ستانلس انا جايباها من العتبه. مش هقدر افيدك دلوقتي بسعرها لان هي موجوده عندي بقالها سنين. دلوقتي في كل المحلات بتاعه الحلواني موجوده فيهم القاعده الستانلس دي، وموجوده البلاستيك. لو انت بتشتغلي من البيت وبتطلعي شغل، افضل لك وارجح لك ان انت تجيبي الستانلس. لكن لو انت بتعملي حاجه مثلا كل فين وفين لاولادك، يبقى خلاص هاتيلك البلاستيك. زي ما انتوا شايفين كده، انا خلاص بظبط معايا الكيك. ومش هيفرق معايا قوي شكل الكيك من فوق، لان انا كده كده هغطيه وهحط عليه قطن. ايوه والله زي ما بقول لكم كده هنحط قطن. بالنسبه كمان للبنات اللي قالت لي انت ازاي بتدخلي الكيك الفريزر، هو في كيك بيدخل الفريزر؟ طب جربوا كده اللي انا بقول لكم عليه، ودخلوا الكيك الفريزر وشوفوا النتيجه هتكون عامله ازاي. النتيجة هتكون تحفة. لو انت لسه عاملة كيك فريش وقدمتيها لأي حد، مش هتعجبه زي ما تبقي عاملة كيك وتدخليها وتبيتيها في الفريزر وبعد كده تقدميها للناس. صدقيني الموضوع هيفرق معاكي كتير جدا في التيست والطعم وكل حاجة انا بكلمك فيها. اكيد انت مش هتروحي لحد وهيقولك على اسرار المهنة، فانا بقولك الاسرار دي حاجة ان شاء الله، يعني لما انت تعمليها وتعجبك هتدعيلي، وتكون حاجة يعني زي ما تقولوا كده صدقة جارية بإذن الله. بصوا بقى انا هنا عملت ايه. حطيت عندي فوق ورقه زبده عشان اعزل القطن عن الكيك، لان طبعا الديزاين ده لو هنعمله على عجينه سكر هنقول ماشي، تقدر في الوقت ده او في المرحله دي تقشر عجينه السكر وتاكل عادي الكيك. لكن في المرحله دي احنا عاملين كيك كريمه، فبالتالي هنحط عليها قطن، فاكيد القطن هيشرب من الكريمه. وفي نفس الوقت لما هتيجي تاكل الطبق اللي فوق دي، مش هتقدر تكون اتخلصت من كميه القطن اللي موجوده فيها. فدي افضل طريقه حبيت ان انا اعزل بيها القطن عن الكيك. وزي ما انتم شايفين جنبي كده بالونه. اه والله كمان بالونه، يعني الموضوع الديزاين مختلف وجديد وحلو برضه في نفس الوقت. فاحنا كده بنطلع بالترندات، ان شاء الله الديزاين يعجبكم في الاخر باذن الله. البدايه كده انا مجهزه عندي للعصايه بتاعه البالونه. عصايه البالونه اصلا انا عاملاها في كيك بوبس عشان الموضوع يكون لذيذ اكتر، وما اكونش برضه سرحت بالتورته بحته بعيده. وبعد كده حطيت عندي القطن عشان اظبط الاول المكان بتاع القطن. عايزه اقول لكم ان انا دلوقتي في مرحله هتغلبني بعد كده. بصوا هنا انا كده حطيت العصايه اللي فيها البالونه، والبالونه انا جايباها لونها سكري او سمني، وعملت عليها رشاشه كده من الدست الذهبي. زي ما قلت لكم الدست احنا بنعمله ازاي، بنحط عليه مذيب دست ويبقى معانا سائل بالمنظر ده. مذيب الدست ميزته ان هو لما بينشف خلاص بيتشمع معاكي، فعملت بيه رشاشه كده على البالونه عشان تديني شكل جميل كده للبالونه وشكل مختلف كمان. بصوا بقى هنا في المرحله اللي انا بدخل فيها الستيك او الواير ده، السلوك اللي انا قلت لكم عليها دي اللي انا بجيبها من عند الموان. في المرحله دي كانت الموضوع صعب شويه، لان انا كنت حاطه قطن، ولما كنت اجي احط العصايه كده كانت بتدخل بالعافيه بسبب القطن اللي انا كنت حاطاه. فلو هتلاحظوا ان انا كده بوسع مكان الاول العصايه وبعد كده ادخلها. وبعد كده حطيت عندي القلوب دي من عجينه السكر، وعشان كمان احطها على الكريمه لازم اكون منشفاها كويس بسي ام سي، وكمان اكون عازلاها بشوكولاته بيضه.
وزي ما انتوا شايفين الديزاين ما شاء الله ابتدى يبان وبقى جميل جدا، والحمد لله الديزاين عجبها جدا وكان مختلف، وانا كنت ببقى مبسوطة جدا لما اشتغل على اي ديزاين يكون جديد ومختلف. ببقى حابة اخد التجربة وحابة كمان اشوف رأيكم انتوا كمان بيكون عامل ازاي. ده كان شكل تورتة النهارده، يا رب تكون تورتة النهارده عجبتكم، ولو عجبتكم كالعاده ما تنسوش تسيبوا لي رايكم تحت في التعليقات، وما تنسوش تعملوا لي لايك وشير للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد من المتابعين. اشوفكم فيديو جديد، باي باي.